سلام ناشوز يوتيوب channel تخاتلتي بيتسو كمي كأنهم أنا سلامي إكزابيري مسكن لو ما أنت ما بحدش فيديو مت إني أقوم نجار مالتيو تقوم نجار دما بسعود عرب لا ما تسوي مالتيو مزجوا تجميرني ليس معهم مالتيو نعدي كتكودو تدوليو زي موتو بفلاي أب ديزاين كوابيان أب سانتان كوابيان أب سابيان كوابيان أفيفان كوابيان للهم باش كوني خير مالتيو أب ديزاين سلال السراح حج دمانتاتهم يموت اللو مالتيو أب ديزاين أب منو أب جدان ناريادو ببخاو يسلل هونغوم تجري ولكم منيو ندحريت جن كل جزء سلالي يموتو أفتزد لخيو معلتن ساعاتن سلالي تراخوم نقدميت كتكيد ما بدعم مثل شجرك حج ما نمت لنا يلوم تقيل بعد ملختي سديدة مني أو مالتيو أو زي ملختي ما أنا عندهم كتكودو تدليو ويدو ما سب كتسدو تدليو بفلاي ما كم قلعة كتسدها تدلي عند حد أهلي هم كن كتسدو تدلي عند حد أهلي هم كن ويد ما نمعلتهم ويد ما بيتسوكم محازتكم كخدو عند حد تدلي وممكنكم حجي يموت له مالتيو أبريل 10 شومنتك اسكو أبريل 10 تشعت بقطع فرنجي ويدما حجي قدامنا منو عربنا قدام مالتيو قدمي فاسيكا زلو عربنا قدام يموت له يوم سرح كجمرو مالتيو سلازي كنكاي ندلي سوات كالا غزي كملوسلو زي يقولوا زملوسلو غزي دما دحر شومنت ورحي لبل ملختي سلا سريحهم زنيو حاجة ما انت ورح ختم بس ما بتعمل كفيديو تايو أوزي كوينكا كم دلائك كتخيل الحمد لله كا أوزي لخيو ساعات موجود لحد هينكا بتعمل خفيديو دخلنا نجر رخيبكا ويدخلنا نجر جيركا بجيلكا هتكيد عيد خلينها ويتأثيركا ويكا بخمزي هتكيد تخل تأثيركا ما عاد كشفتيها كم تخيل عدخا عايز فلتنيها بزي بعرخا جنزبكا خفيلكا هتكيد لحد أدلي خم معاز كم دموتو ما يتفلتنيها كلمتنا أو زولو سلا تخيج معاز كم دموتو سلا زي تفلت سلا زي كتكدو تدليو تعنا ليولكم نعده تكدو تدليو ولا كتسدو تدليو ما هذاكم عاركم كخيلين نحيلكم كوين ويد ما بعدتكم من حدا كتكدو نحدا تدلي كوينكم أبريل 10 شو منتنا أبريل 10 تشعته بقول ترى فرنجي عاربنا قدام مالتيو يمطلو زليكم نجرات دما تايو نحدا كل تفوتو بموبايل استقرت أخوون يخل ويدي ما كعد زمت أخوون يخل جن كلتيه أذني كرا كم زلوا كل تفوتو قردي مالتي وقل عاكن تقدر نحرد أخوينا دما سلسته فوتو كم زلينا 450 ريالم كم زلينا نايقول عمالتيو أبز كم زتريو زلخم أبز صحف مالتي بتأذي بهالدما زبالة أدما صحف رأيه مالتي من تنكر لكم أن عبيت ما كاش 450 جميل بزرش عاش حيسكم كده مالتي قال سلنا الله حيسكم كتكرو كم دلكم تقلب بهالباسبورت اللي نحر هاللي هونو تحدث باسبورت ويد ما متوقع نحر هاللي هونو جدا متوقع كم زدلي ينقرون يرون مالتي ومتوقع نحر زي اللي هونو أشجار سلل خانة ملالوات ناي وعلوهم نحر زي اللي هونو ناي بيتسوكم ناي حفتخم وين يديهم لك خون سلل خال كم عدي متوقع كتمتو تخليهم مالتيو ناي عد متوقع متهم دما أوزي نعم هيفكم تقولي كسلت الكوميو مالتينا كلاتكم دما زي سمعنا حلفنا مالت حدا جيزي تايو سو من كترفو خلا ورحي ما إنه سالتي معلتي منامن كترفو خلا يوم دنوقرو حجة تسب قد أمي وي تليفوني تسرحني ويمزخني سرح يتأنح ويكوت أي خليني دا سوي لله بدعمي كبيد وقع لخف لك أنا قريو جي كموت خلاوجن ورحي كلتا ورحي كترفو خلا تزنوقروني يرم تسوينا تزاجيت أن سرح زود لي وسرح قوت يخل كفك اللي خلدي وسرح كفك اللي خل بستفعل عليه من قدي تتأجم فتح وقت أن يخل نيري مثلني جن كل جزين حد عليكم ممكنكم ناي ديزاين كوابيان ديزاين كم تخلون ناي ديزاين كوابيان تتأجمتين خجل قلو مالتيو سو من كثر فخل تنا ويحش وعدت معلت كم تحش وعدت معلت تريفات تانية حجي كلامي نازل لنا
ሰሙን يا خاب ذلك ما أنت ما نسي بس لذي ሰሙን كتعرف خلوا راعي معلت سلسي معلتي كل أي معلتي كتعرفوا خلوا يوم دينقرون بر ورحي قال خون كلت أي نقرون يومنا بالعمي أشجع يومنا بيستخ على متن أما تحكينا كان كاين للسوات تزجاجنا تنمزجو طبق ما تشيلي سمعني كم حمرت أي حزة يا متى اندحر حج زين خير كوينا جنب بحجكم ولا سوديوم قالت فهمكم وقت اليوم ملالوات سنة منامن نزل الحتة دما كمت أنا جنبكم ونحدا أخوين وفت مقلتي دحر من تورحي مال الدما كونا بحد علي خدر مالتي وسلزي نليدتي خانة لا تقول دايما نليدتي خانة لا تقول دايما زي اندحر حج لي تمزقكم اندحر حج نعدهم زي كاركم مسترح منها من تقيمكم قرع خصد حاسيكم نيركم حج من دحدا تزيدكم كينكم بحجي دحر شو من تورحي خانو لو تقداي مالتي دحر شو من تورحي تزجاجكم طنيحكم كتسدوميهم مالتي من الوقت قل سب كخيد لدلي منامن كتقولوا شو تدليو حيزو لكم خير قلعه مالتي تقولوا شو تدليو حدا خيرو ياو فتني لكم ابزي سلسته روحته مالتي قالشكم كتسدوم بفلاي قلعه حيسكا بدعمي يخبيد أيكون قول عيسكا إنه على خابينها خوينكم بدعمي يخبيد وجا أخذ تخفلنا قول عحيزن أو سعودو خوينن بسرحة كل تمسواتي اللي خفلا نيوا على إن تولد حسب ديو إنك ديو بدعمي يخبيد نبينها خوينكم كمان أي كالي بزح تجمع سلزلونا قول عحيسكا دما زيادة زبأسة كبير سلالخونة كتصدق حدا تدلي خوينكم حبشا كلاتكم أوداتكم وقولاتكم مالتيو تولهد نيتها كونتي بتصل اللي كونه كتسجل جديد حدا أخوينكم كم حبريتا أبريل 10 شو متى متصل عربنا قدم كيركم تمزجكم وديكم نفس تراهم تسجلوا ويد ما بعلهم حيسكم ما تخلوا تخينكم زبالته بعلهم حيسكم تخلوا ولادكم كلكم يدلي مالتيو ስለዚህ ሓደሽቲ ለኾንኩም ድማ ሰብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዒኹም ሰብስክራይብ ልግበርኩም ላይክ ምግባር ኣይትረስዒኹም ቤተሰብ ኩኑ ኩለኩም ይደሊ ከምዚ ሓቀኛ ዝኾነ ሓበሬታ እንድሕዳሃሉ ኮይኑ ኣረጋጊፀ ማለት እዩ ሒዘልኩም ክመጽ እየ ሒዘልኩም ክመጽ ኮይኑ ድማ ንስኻትኩም ለ ቤተሰብ ኩኑ ኩለኩም ይደሊ ሰናይ ንዓኹም ሰናይ መንገዲ